السلام عليكم ورحمة الله. وصفة اليوم متحمسة جدا إني أقدمها لكم، السينامون رولز بالعجينة القطنية المعتمدة يلي أسويها لجميع أنواع الفطائر ويلي أغلبكم جربوها وحبوها جدا. العجينة مميزة وقطنية. والمعذرة الفيديو طويل شوية لكن مفيد جدا. محتوى الفيديو طريقة مميزة لعمل صوص الكراميل وعجينة السينامون رولز القطنية، وطريقة اقتصادية لعمل الصوص الأبيض بطعم مرة حلو ومميز، غير خطوات السينامون رولز المفصلة يلي بتفيد كل شخص بيسوي مشروع السينامون رولز من البيت وبأنجح طريقة. ولعمل السينامون رولز يلا نبدأ بطريقة التحضير. وأولا بنبدأ بعمل صوص الكراميل. بنحط في وعاء ملعقة كبيرة نشا، وبندوب النشا بشوية حليب، وبعدين بنضيف كوب حليب مبخر وبنخلط تمام. طبعا ممكن تحطوا حليب عادي لكن الحليب المبخر بيعطي طعم مميز لصوص الكراميل. وبنخلط تمام الحليب مع النشا وبنتركه جانبا لوقت الاستخدام. طبعا طريقة الكراميل يلي بوضحها غريبة شوية لكن ناجحة جدا والطعم مرة مميز. بنحط في قدر على نار هادئة جدا كوب سكر. طبعا مهم جدا نخلي النار هادئة بفترة تحضير صوص الكراميل كاملة، وبعدين بنحرك السكر بشكل مستمر حتى يذوب تماما. طبعا بتستغربوا تحريك السكر بشكل مستمر لأنه بيتكتل، لكن دي الطريقة بتخلي حبيبات السكر تاخذ لون موحد، بغير الطريقة يلي نخلي السكر يذوب بدون تحريك، لأن السكر يتحمل بسرعة وما ياخذ وقته المناسب في الكرملة. وثانياً بعض حبيبات السكر يلي بأطراف القدر تاخذ لون أغمق من حبيبات السكر يلي في وسط القدر، لذلك يصير الطعم فيه شوية مرارة بسبب حبات السكر يلي أخذت لون أغمق. لكن بذي الطريقة حبيبات السكر بتتكرمل مرة واحدة وما تخافوا من التكتل. مع التحريك المستمر وعلى نار هادئة بتذوب حبيبات السكر المتكتلة بشكل كامل وبيصير معاكم طعم كراميل أصلي، لأن السكر أخذ وقته في الكرملة، وأيضا كل حبات السكر أخذت نفس اللون. وبعد ذوبان السكر بالكامل وكمان حصلنا على اللون المطلوب للكراميل، بنحط ملعقة كبيرة زبدة وبنحرك على نار هادئة جدا لمدة 3 دقائق بعد إضافة الزبدة. طبعا بنقلب السكر لمدة 3 دقائق حتى نحصل على اللمعة الحلوة للكراميل. طبعا يفضل استخدام زبدة ممتازة حتى نحصل على طعم مميز للكراميل. وبعدين بنضيف الحليب المبخر يلي خلطنا معاه النشا وبنحرك بشكل سريع ومستمر حتى ذوبان السكر المكرمل بالكامل ويصير قوام صوص الكراميل ثقيل. ولما يصير قوام الكراميل ثقيل بنضيف لتعزيز الطعم نصف ملعقة صغيرة ملح ونصف ملعقة صغيرة فانيلا وبنخلط تمام. ولتخفيف قوام صوص الكراميل للقوام المرغوب نضيف حليب ساخن، وكذا صار ألذ صوص كراميل جاهز. وبعد ما جهزنا صوص الكراميل بننتقل لعمل عجينة السينامون رولز. بنحط في وعاء العجن كوب ونصف حليب دافئ إذا الجو بارد، أما إذا الجو حار بنحط الحليب بدرجة حرارة المطبخ. وبعدين بنحط ملعقة كبيرة خميرة فورية و2 ملاعق كبيرة سكر وملعقة صغيرة خل وملعقة صغيرة فانيلا. طبعا إضافة الخل يعتبر محسن طبيعي لأي نوع معجنات. وبعدين بنخلط تمام وبنغطي الوعاء لمدة 10 دقائق حتى نتأكد من نشاط الخميرة عشان نحصل على عجينة ناجحة. وإذا الخميرة ما تفاعلت لا تكملوا الخطوات لأن العجينة ما بتتخمر وبتفشل معكم أي نوع معجنات. وبعد ما تأكدنا من نشاط الخميرة بنضيف ربع كوب زبادي. دائما تسألوني ليش أضيف الزبادي؟ الزبادي يعطي طراوة ونكهة حلوة لأي نوع معجنات. وبعدين بنضيف بياض بيضة واحدة
وليش ما بنضيف الصفار؟ لأن البياض فقط يعطي طراوة وهشاشة للمعجنات. وبعدين بنضيف نصف كوب زيت نباتي مع ملعقة كبيرة زبدة مذابة. طبعا ممكن تستغنوا عن إضافة الزبدة وتسووا زيت فقط. بنضيف الزيت وبنترك مقدار ملعقة كبيرة من الزيت عشان بنقلب فيها العجينة، وبنخلط المكونات تمام. وبعدين بنضيف 5 أكواب دقيق أبيض. طبعا إضافة الكوب الخامس بالتدريج لأن أنواع الدقيق تختلف. بعض أنواع الدقيق تحتاج أيضا إضافة، والبعض نكتفي بالمقدار المحدد. وبعدين بنحط على الدقيق ملعقة صغيرة بيكنج باودر ونصف ملعقة كبيرة ملح. طبعا أضفت الكوب الخامس بالكامل لأن العجينة احتاجت. وبعدين بنلم العجينة تمام حتى يلتم الدقيق بالكامل، وبعدها بنعجن باليد حتى تتكون معانا عجينة ملتمة. وبعد ما صارت معانا عجينة بنحط باقي كمية الزيت، وبعدين بنغطي وعاء العجن لمدة 5 دقائق حتى يسهل تداخل الزيت في العجينة. وإذا عندكم عجانة بيكون أسهل، لكن أنا أوضح خطوات العجن للذي ما عندهم عجانة حتى تضبط معاهم طريقة العجن ومن أول مرة. وبعد ما مرت 5 دقائق بنعجن العجينة تمام حتى يتداخل الزيت في العجينة وتاخذ وقتها في العجن، لأن كلما عجنا عجينة المعجنات لفترة طويلة كلما كانت النتيجة حلوة. مدة العجن باليد 15 دقيقة والعجانة 10 دقائق فقط. وبعد ما خلصنا عجن بنغطي العجينة ترتاح لمدة ساعة كاملة. وبعد مرور ساعة كاملة من اختمار العجينة ومثل ما تلاحظوا اختمرت العجينة وصارت جاهزة نشتغل فيها. بنلم العجينة تمام حتى نخرج الهواء منها. أولاً بنرش كمية مناسبة من الدقيق حتى ما تلتصق العجينة على سطح العمل لأن العجينة طرية بزيادة. وبعدين بنفردها شكل مستطيل وبسمك متساوي. وبعد ما فردنا العجينة بنقطع الأطراف حتى يصير الشكل مرتب. وبعدين باستخدام المسطرة بقيس الرولات كلهم بقياس متساوي، وباستخدام المسطرة بقيس كل الرولات نفس القياس حتى نحصل على رولات سينامون رولز مرتبة. بنفرد العجينة بطول 48 سنتيمتر، وبعدين بنقسم العجينة إلى 12 رول قياس كل رول 4 سنتيمتر. طبعا ممكن بذي المرحلة نلف العجينة كلها رول وبعدين نقطعها إما بالسكين أو بالخيط، لكن بالطريقة بيصير معكم السينامون رولز مرتب. وبعد مرحلة القياس ندهن العجينة بالزبدة. يفضل استخدام زبدة نوعية ممتازة عشان الطعم يكون مميز. هنا أنا استخدمت زبدة المراعي 80 جرام ما يعادل ثلث كوب. دهنت العجينة المفرودة بالزبدة بالكامل دهن خفيف، لا تكثروا بالزبدة حتى ما تغثوا من الدسم الزائد. وبعدين بننتقل لتجهيز حشو السينامون رولز. في وعاء بنحط 2 ملاعق كبيرة قرفة و2 ملاعق كبيرة سكر و2 ملاعق كبيرة كاكاو مر وكوب سكر بني. بنخلطهم تمام وبعدين بنضيف نصف ملعقة كبيرة نشا. طبعا إضافة النشا بيعطي توريق حلو للسينامون رولز. بنخلطهم تمام وبعدين بنوزعهم على العجينة المفرودة والمدهونة بالزبدة. طبعا ممكن تسووا حشوة السينامون رولز سكر أبيض مع كاكاو وقرفة إذا مو متوفر السكر البني، وإذا ما تحبوا القرفة
ممكن تستغنوا عنها، لكن طعم السينامون رولز الأصلي بالقرفة. وبعدين بنوزع الحشو على العجينة وبنحدد مكان القياس بالمسطرة. وبعدين بنستخدم المسطرة في تقطيع العجينة حتى نحصل على رولات متساوية كما هو موضح. وبعدين بنلف الرولات كامل مع الضغط بآخر طرف اللف حتى ما تنفك الرولات كما هو موضح. وبعدين بنحط رولات السينامون في صينية مبطنة بورق الزبدة أو مدهونة زبدة أو زيت، وبعدين بنخلي رولات السينامون رولز يتخمروا مدة نصف ساعة أو حتى يتضاعف حجمهم. وبعد ما تخمرت رولات السينامون رولز بحط على كل حبة فيهم حليب مبخر، وذا سر طراوة السينامون رولز يلي أسويه. بصب على كل رول كما هو موضح، وبعدين بنحط صينية السينامون رولز في فرن ساخن مسبقاً، النار من تحت على درجة حرارة 200 مئوية لمدة ربع ساعة، وبعدين بنشغل فوق وبنخليهم حتى يستووا مع المراقبة. مدة الاستواء حوالي 25 دقيقة. طبعاً بنخلي النار فوق هادئة جداً حتى يتحمروا بشكل متساوي وبلون موحد. وعلى بال ما تتحمر صينية السينامون رولز بننتقل لتجهيز الصوص الأبيض. بنحط في الخلاط العادي أو وعاء، إذا بنستخدم الهاند بلندر، كوب إلا ربع حليب بودرة وكوب إلا ربع سكر بودرة وملعقة كبيرة زبدة وست حبات جبن مثلث ونصف ملعقة صغيرة فانيلا وربع كوب ماء. وبعدين بنخلط خلط تمام حتى يصير معانا الخليط كريمي.
وكذا صار الصوص الأبيض جاهز. وبعد ما تحمرت صينية السينامون رولز، ومثل ما تلاحظوا السينامون رولز طري بعد ما خرجته من الفرن مباشرة، وده دليل إنه العجينة مرة قطنية. وبعدين بنحط الصوص الأبيض على السينامون رولز بعد ما نخرجه من الفرن مباشرة. هنا أنا حطيت الصوص الأبيض بعلبة التشريب حتى يسهل توزيع الصوص الأبيض. بنحط على الصوص الأبيض خطوط من صوص الكراميل يلي حضرته معاكم ببداية الفيديو. وأخيرا زينت السينامون رولز بجوز البيكان. ما شاء الله الطعم مرة لذيذ، جربوا الطريقة. وفي نهاية الفيديو أتمنى تكونوا استمتعتوا بفيديو اليوم، ولا تنسوا مشاركة الفيديو مع أصدقائكم. في أمان الله.